السلام عليكم l'équipe، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا مهنيين. اليوم طليت عليكم فيديو جديد في قناتي، راح نديكم هذا المحل كراء الملابس location vêtements. كما راكم تشوفوا هذا المحل راهو جاي في بيرتوتا، la poste الكبيرة تاع بيرتوتا، ومع تافونسيو شوية تلقاو la brigade، هو راهو في الطريق لي en face la brigade. كملوا tout droit على la gauche راهو يجيكم. راني وريت لكم كامل الطريق تاعو، même افونسيت حتى la brigade صورت لكم هكا باش ما تلف لكمش. اللي يسكنوا في بيرتوتا يعرفوا بالطريق هذه، واللي ما يسكنوش في بيرتوتا يسقسوا على la poste ويسقسوا على la brigade، حيوروا لهم المحل وين جاي. كيما راكم تشوفوا هنا ما كنت ابروغرامي باش نصور لكم، رحت حكمتني درسه يومين وانا خلصت ما وجعتنيش كامل، ومن بعد كي بداتني ما حبش تحبس، ايا رحت باش نبلومبيها. كي دخلت لهذا المحل قلت علاش ما نصورش معاكم هكا باش كامل تستفادوا مني، parce que انا صرات لي في عرس بنت خالتي، العرس في نوفمبر هذا اللي فات، تلفت لي كامل وين نشري وين نكري، قعدت شهر وانا نخمم نطلع on dirait انا العروسة، وكامل كامل هضروها لي، قالوا لي العروسة ما تخمم كيما نتيا. حصلت donc بزاف بزاف ناس يحبوا يكرو mais ما يعرفوش بلايص اللي يروحوا ليهم. alors هكا حبيت نوري لكم واش كاين، باش اي وحده عندها événement، عندها عرس، عندها خطبه، عرس خوها، عرس خوتها، n'importe عرس، وحبت تكري، تجي المحل هذا وتشوف. دوك نوري لكم كامل واش فيه. كما راكم تشوفوا كاين قفاطن، كاين بلوزات، كاين les robes longues مع les accessoires تاعهم، كاين كراكو كامل، يعني التصديره كامل تلقاوها لهنايا، البلوزة كلش، les robes kabyles. دوك تشوفوا même تاني les prix نهضر لكم عليهم ونهضر لكم كل حاجة. mais قبل ما تبداو la vidéo، واللي اول مرة تخرج لها القناة تاعي، ما تنسايش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس، هكا باش n'importe حاجة نحطها automatiquement حتلحق لك. كيما راكم تشوفوا هذه les robes soirée. bon دوكا راهي دايرة برومو، من قبل كانت دايرة اسعار، ودوكا قالت لي راني دايرت لهم les promos surtout العرايس. و donc الا رحتوا ليها من عند تقولوا لها voilà زعما يجينا من عند اموله، حتنقص لكم ثاني، ما تحسب لكم ال prix تاع البرومو، يعني حتنقص لكم اكثر، تنقص لكم و même ثاني تتهلا فيكم. Bon شوفوا انا ما نكذبش عليكم، انا je suis contre زعما عروسه تشري زعما كامل تصديرتها. ما نكذبش عليكم كنت بهذه الفكرة، mais مع الوقت ديكوفريت بلي عفسه هذه خطا، parce que علاش دوك تلبسي حاجة تكرهيها؟ حاجة الاولى، ثاني حاجة تديمودا، ثالث حاجة دوك لا كنتي زعما هكا تروحي لعرس تاع la famille toujours يشوفوك بيها. donc je suis contre هاد العفسة، je préférence نكري حاجة وتكون بالطبع ونقيه ونشوف وين نكريها تكون classe، خير من نشريها انا. je suis capable باش نشري، بصح je suis contre، ما نقدرش نشريها كحاجة نلبسها شحال من خطره. bon نبدا لكم في الاسعار. كيما هذا الكراكو هذا جديد، هذا يتكري فيه 600 الف، بزاف شباب. شوفوا ال qualité d'image ما عطاتلهاش حقها، كي تشوفوه قدامكم وتلبسوه حاجة واحدة اخرى، ما تشوفوش هكا في المانكا. كاين هذا قفطان ورده تانيك، ورده شالومونتي، اللي داير حاله راه tendance، هذا راه 600 الف. وكاين هذا كراكو ساري، هذاك ثاني ب600 الف. فهمتوني؟ قلت لكم انا je suis contre، ما نحبش نكري، ما نحبش نشري، نحب هكا نكري حاجة وتكون جديدة ملبوسه خطره برك نكريها، surtout لا كان زعما عرس يعني قريب ليا، خويا ولا خالي ولا زعما les plus proches ولا بنت خالتي، voilà. هنا هذه البلوزة شوفوا البلوزة عندها تبدا من 300 حتى 600 الف. كي تكون تاع عروسه وتكون chargée تحسبها 600 الف، وتاع les invités تحسبهم 300 الف. هذا التونسي تحسبه ب600 الف. كاينه هذه البلوزة ثاني قلت لكم من 300 حتى 600 الف. كاينه هذه الغليله اللي دات لي عقلي، بزاف شابه الغليله هذه، 400 الف. bon ماشي غالية بزاف، شابه تاع عروسه، يعني اي عروسه تحب تتصدر بها normal. انا هاد la couleur نحبها، جاية في ال bleu vert، بزاف شابه. قلت لكم qualité d'image ما عطاتلهاش حقها، كي تشوفوها قدامكم تعجبكم اكثر، و même تاني كي تلبسوه وتقيسوه حاجة واحدة اخرى. كاين صوالح تشوفيهم هكا في المانكا ما يعجبوكش، mais كي تقيسيهم يجوكم شابين. والعكس كاين des fois انا تصرالي العفسة تعجبني هكا، mais كي نقيسها ما تعجبنيش. كل وحده وكيفاش عندها. تانيك هذا النايلي، قلت لكم النايلي هذا تحسب فيه 300,000. والفوقه كامل عندها الكراكو، وعندها شحال من واحد تاع les invités. عندكم ما تلبسوا parce que تروح ليها عروسه هكا يروحوا معاها les invités. حنايا بنت خالتي هذيا جو كي لبست الكراكو كامل لبسنا معاها الكراكو. و même تانيك عندها les tailles، كاين اللي عندها تسحق la taille كبيره، كاين اللي تسحق la taille صغيره، donc عندكم les choix. كاين هادوما هذا ال chariot حاطه فيه les soirées. انا ما صورت لكمش هكا ب les détails، صورت لكم à peu près هكا باش تشوفوا، وانتم كي تروحوا زيدوا شوفوا. كاين هادوما les soirées، كاين عندها بزاف شابين. وحده جات ثم شغل شفتها à peu près عجبوني، عجبتني شحال من وحده عندها، زعما هكا وحده عندها fiançailles ولا تجي تكري، عندها زعما la robe تاع ال fiançailles، وعندها القفاطن هذوك اللي يجوا simples تاع قاذفة الهواء، وعندها ثانيك بدرون، عندها شحال من موديل. انا ما صورت لكم، صورت لكم هكا à peu près باش الفيديو ما يجينيش طويل. كي تروحوا زيدوا شوفوا. هاي ليك هذه la robe ثانيك تاع fiançailles ولا اكريها. عندها ثانيك هذا الكراكو في ال bleu roi وفي ال bleu nuit، بزاف شابين. عندها هذوما كون تشوفوهم اقسم بالله وتروحوا تشوفوهم قدامكم وتشوفوهم في التليفون différence بزاف كبير. هامليك ثانيك هذو كامل les كراكو، هامليك عندها في ال bleu roi، في ال noir، ودوكا la couleur la tendance noir، دوكا كامل راهم يبازيو على ال noir. و même تانيك تاع دراري صغار، حوايج تاع دراري صغار تانيك تلقاو عندها les robes soirée ولا الكراكو ولا يعني كاينه عندها. donc اي وحده عرسها مور رمضان، دوكا جاي رمضان، اي عروسه زعما تاع عرايس تاع مور رمضان، روحوا شوفوا عندها، بالك تصيبوا حاجة تعجبكم هكا sûr، ماشي بالك، parce que صراحة انا وحده من الناس عجبوني صوالح اللي عندها. كاين ثانيك هذا الكراكو royal بزاف شباب، جاي في ال grenat. شوفوا كيفاش خدمته، صور لكم شغل من اللور ومن l'avant ثانيك جاي chargé، même من اللور جاي chargé. بالعاني صورت لكم هكا بالتفصيل باه تشوفوه معايا. شوفوا شحال شباب جاي chargé. وهنا نروحو les robes blanches، نشوفو واش كاين تانيك. قلت لكم les robes blanches يبداو كان دارت لهم مليون، ودوكا راهم في البرومو راهم 800,000. donc ولا حبيتي زعما عرسك من رمضان تروحي تحطي عندها ديري la date تاعك، حتكريها ب800,000 في عرسك من رمضان، هكا خير. même ماشي دقيقة الاخرى تروحوا تكرو وتلف لكم وتصيبوا عفسه غاليه. وراكم تعرفوا كاين بعض المحلات ماشي كامل جو يبروفيتيو، ما يقول لك كي يشوفوا العرايس هكا يحوسوا مسطونين عليهم يزيدوا في les prix. donc كي تحطي هكا وتشوفي بعقلك حاجة شابه، حاجة نقية، و même تانيك moins cher ماشي غالية بزاف، parce que كاين لا غير تشوفي تسيبيها ماشي كاع شابه ومقطعه كامل، و même حاجاكم ماشي نقية، ويبيع ويحسب فيها من المليون وطلع. donc على هذيك شوفوا بعقلكم وديروا la date بعقلكم تانيك. كاين ولا غير اللي ما يشدوش la date تكون عندها يعني ال carnet تاع la date تاع ال versement يكون chargé. donc روحوا شوفوا بعقلكم. كاينه هذوما ثانيك les accessoires، كاينه هذه الفولاره، ودوك تشوفوا عندها les accessoires. انا حطيتهم كامل هنايا باش تشوفوا معايا. وهنا كان رايح عليا الحال، donc ما وريت لكمش كل حاجه، قلت لها وريلي واش كاين à peu près، وهما يزيدوا يروحوا يشوفوا واش كاين. شغل كنت مزروبه parce que كان راح عليا الحال، وريت لكم هكا مقتطفات واش كاين عندها. هذا خيط الروح، عندها هذوك تاع القبايل، هذا ال bracelet خيط الروح ثاني تاع القبايل، عندها هذاك التاج تاع les robes blanches، عندها هذاك نسيت واش يعيطولو ولا راح لي او في فمي وراح لي. المهم هادو كامل هاهم ثاني تكري فيهم. donc كي تدو عليها شحال من حاجة راح تساعدكم شوية، و même les accessoires تحسب لكم شوية moins cher. وهكذا البنات نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo. ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو لي في رواحكم، ما تنساوش تابونيو وتفعلوا زر الجرس. والسلامة.